السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوف نتعرف في هذا اللقاء على تعريف الطباعة ثلاثية الأبعاد، استخدامات الطباعة ثلاثية الأبعاد، أشهر أساليب الطباعة الثلاثية، خطوات الطباعة ثلاثية الأبعاد، مميزات الطباعة الثلاثية، استخدام الطبعة الثلاثية الأبعاد في إنتاج وسائل تعليمية مفيدة، استخدام مهارات القرن الواحد والعشرين مع الطباعة الثلاثية. الطباعة ثلاثية الأبعاد هي إحدى طرق التصنيع الحديثة، التصنيع بالإضافة، حيث يمكن تصنيع منتج ثلاثي الأبعاد مجسم وملموس من خلال تصميمه على الحاسوب، ومن ثم طباعته بالطبعة ثلاثية الأبعاد. تتم عملية الطباعة عن طريق رص طبقات الخامة فوق بعضها البعض حتى يكتمل شكل المجسم المطلوب. يمكن للطبعة ثلاثية الأبعاد طباعة منتج معقد جدا وبخامات مختلفة وتستخدم في مجالات عديدة، وأصبحت الطبعة ثلاثية الأبعاد متاحة للاستخدام الشخصي ومتوفرة في الأسواق العالمية والعربية بأحجام مناسبة وأسعار مقبولة. يمكن للطبعة ثلاثية الأبعاد طباعة مجموعة من الإكسسوارات مثل حافظات الأجهزة الذكية وأغلفة الكابلات والصناديق وقطع الغيار، كما يمكنها طباعة أجزاء من الطبعة ثلاثية الأبعاد نفسها، وكذلك طباعة الألعاب والأدوات بمختلف أنواعها، وطباعة المجوهرات والأقمشة والقطع الفنية. كما يمكن للطبعة ثلاثية الأبعاد طباعة صور شخصية ثلاثية الأبعاد، وطباعة منازل أو أجزاء من المنازل، وطباعة الأطراف الصناعية، كما إنها يمكنها طباعة الغذاء، وهذه حقيقة. أشهر أساليب الطباعة ثلاثية الأبعاد والتي تستخدم في معظم الطابعات ثلاثية الأبعاد المكتبية هي النمذجة بترسيب مسحور المادة. في هذه التكنولوجيا يتم تزويد الطابعة بمادة الطباعة على شكل أسلاك أو خيوط رقيقة تسمى فيلامنت. يتم استخدام فوهة الطارد الساخنة لإذابة مادة الطباعة وترسيبها من خلال رأس معدني مسخن يطلق عليه الطارد. يسخن هذا الرأس ليذيب مادة الطباعة، وعند حركتها أفقيا ورأسيا يخرج المادة حسب الشكل المطلوب، وحال خروج المادة من الرأس تبرد في درجة حرارة الغرفة وتتصلب. خطوات الطباعة ثلاثية الأبعاد: أولا، تصميم المنتج. يمكن تصميم المنتج بأي برنامج من برامج التصميم مثل 3D Paint أو Tinkercad أو غيرها. بعد الانتهاء من التصميم يتم حفظ الملف بصيغة STL، وهي الصيغة المدعومة في الطبعة ثلاثية الأبعاد. لا تقلق إذا لم يكن لك خبرة في برامج التصميم أو حتى لا تعرفها أصلا، فهناك الكثير من المواقع التي تتيح تحميل تصاميم جاهزة للطباعة، وإليك أمثلة لهذه المواقع. المرحلة الثانية في الطباعة ثلاثية الأبعاد هي تحويل التصميم إلى كود تفهمه الطبعة جي كود. الطبعة ثلاثية الأبعاد عبارة عن آلة ميكانيكية هيكل ومحركات متصلة بجزء إلكتروني يتحكم في حركة الآلة بالكامل، وهو الأردوينو، الذي لا يفهم معنى هذه التصاميم. وهنا يأتي دور البرامج الوسيطة التي تحول التصميم إلى كود يفهمه المتحكم. ومن أمثلة هذه البرامج برنامج كيورا الذي يقوم بتحويل الملف من نوع STL إلى نوع G كود. أهم مكونات الجي كود: الجي كود عبارة عن ملف يحتوي على جميع الأوامر التي ستنفذها الطبعة حتى تنتهي من تصنيع المنتج. ومن أهم هذه الأوامر درجة حرارة الانصهار للمادة الخام، وهي تختلف من مادة لأخرى، سمك الطبقة الواحدة واتجاهات المحركات لرسم الطبقة، عدد الطبقات المستخدمة وطريقة ملء الطبقات البينية، حجم المجسم وعدد النسخ المطلوبة، كمية المادة الخام المستخدمة، سرعة الطباعة.
الخطوة الثالثة في الطباعة ثلاثية الأبعاد هي تجهيز الطبعة وتحميل الجي كود إلى الطبعة. يتم حفظ الملف بامتداد جي كود إلى بطاقة الذاكرة، ويتم وضع البطاقة في الطبعة لبداية الطباعة. رابعا، عملية الطباعة نفسها. يتم تسخين الطبعة لإدخال المادة الخام فيلمنت، ثم يتم ضبط نقطة البداية وتثبيت سطح الطباعة جيدا. تقوم الطبعة أولا برسم وتحديد الإطار الذي ستعمل فيه، ثم تقوم برسم وتكوين الطبقة الأولى، ثم تملأ الطبقات التالية حتى تصل إلى الطبقة الأخيرة. الخطوة الأخيرة في الطباعة ثلاثية الأبعاد هي تشطيب الطباعة، وغالبا ما يكون هناك أخطاء بسيطة مثل عدم التصاق طبقتين، أو تكون هناك بعض الزوائد. يتم التغلب عليها باستخدام أداة قاطعة، ويتم لصق الأجزاء المركبة في بعض الأحيان بالغيرة. في النهاية، يتم تلوين المنتج بألوان مختلفة عن المادة الخام لتوضيح تفاصيله. وكما نرى، يمكن للطبعة ثلاثية الأبعاد أن تطبع منتجات متحركة. مميزات الطباعة ثلاثية الأبعاد: التخصيص. أهم ما يميز تقنية الطباعة ثلاثية الأبعاد هو التخصيص، بمعنى أنك تنتج كل شيء بالشكل الذي تريده أنت وبالتعديل الذي يناسبك. كما أنه هناك ميزة مهمة، وهي إنتاج مركبات أكثر تعقيدا. باستخدام طريقة الطبقات الصغيرة يمكن إنتاج مركبات معقدة جدا لا يمكن إنتاجها بالطرق الصناعية التقليدية. توفير الوقت والجهد. يمكن تصنيع منتجك بضغطة زر فقط، بدلا من الصناعة بواسطة القوالب والآلات والأيدي العاملة ذات الخبرة. استخدام الطبعة ثلاثية الأبعاد في خدمة العملية التعليمية وإنتاج وسائل تساعد في توصيل المعلومات بسهولة ويسر. اخترت مجموعة من طلابي المتميزين علميا وخلقيا لجعلهم فريق العمل للتعامل مع الطبعة ثلاثية الأبعاد. لقد قمت بتدريب مجموعة من طلابي على كيفية البحث عن ملفات ثلاثية الأبعاد تخدم العملية التعليمية، وكان هذا هو الهدف الأساسي من المشروع. كيفية ضبط خصائص هذه الملفات حتى يمكن للطبعة قراءتها، وذلك بصيغة جي كود. ومن ثم كيفية التعامل مع الطبعة نفسها وطباعة المجسمات المطلوبة. بعدما أتقن فريق العمل التعامل مع الطابعة وحل المشكلات التي قد تواجههم أثناء عملية الطباعة، أصبحوا هم نواة التعلم وناقل الخبرة لباقي الطلبة في المراحل المختلفة. فريق العمل يقوم بتجهيز الملفات على اللابتوب باستخدام برنامج كيورا لتصبح جاهزة للطباعة. فريق العمل أثناء شرح مكونات الطبعة وطريقة عملها لطلاب المرحلة الابتدائية. سعادة غامرة للطلبة أثناء التعامل مع الطبعة ثلاثية الأبعاد. طلاب المرحلة الثانوية أثناء التعرف على الطبعة ثلاثية الأبعاد وكيفية التعامل معها من خلال فريق العمل. استخدم الطلبة مهارات القرن الواحد والعشرين في التعامل مع الطبعة ثلاثية الأبعاد، فأصبحوا هم من يبحثون عن المعلومات والملفات التي تصلح لخدمة العملية التعليمية، وأصبحوا هم من يحاولون حل المشكلات التي وقعوا فيها أثناء عملية الطباعة الثلاثية. منتجات مختلفة للطبعة ثلاثية الأبعاد تم إنتاجها بواسطة فريق العمل وباقي طلبة المدرسة، تخدم مختلف المواد الدراسية. في
القريب العاجل ستصبح الطبعة ثلاثية الأبعاد من أساسيات العملية التعليمية. وفي النهاية أتمنى أن أكون قد ألقيت الضوء على الطباعة ثلاثية الأبعاد وكيفية استخدامها في خدمة العملية التعليمية. وشكرا لكم على حسن المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.